مرحبا والله يعطيكم العافية. في أصوات عم تطلع وبعض الآراء عم تقول الآن هلأ ما وقت الأحزاب، هلأ خلينا نشتغل على الشخصيات المثقفة، الشخصيات الوطنية، نحن ما بدنا تحزبات. طبعا هذا الشيء كان موجود وقت اللي كنا بالثورة والآن يتم تكراره. طب أنا خليني أشرح بعض الأمور من تاريخنا بسوريا. نحن في عام 1300 يعني في عام 1963 ب 8 آذار 1963 صار في انقلاب عسكري. مجموعة من العسكر عملت انقلاب على السلطة السياسية المنتخبة، الحكومة المنتخبة، وأوقفت الحياة السياسية بسوريا باسم حزب البعث. لكن حزب البعث ما له علاقة فيه، هن براء منه، لأنه قيادات الحزب نفسها انحطت بالسجون وتلاحقت من قبل العسكر اللي كان عم يحكم. إذن هن مجموعة من العسكر هيمنوا على الحياة السياسية. العسكر ما بيعرف غير يقول نفذ ثم اعترض. هي طبيعة العسكري. ما السياسي لا، بيفاوض وبيشتغل بالهوامش المتاحة مشان يحقق مصلحة بلده. لا، العسكري ما بيعرف كتير بالموضوع السياسي، قراره بس، ما بيحب يناقش. مهم، عملوا العسكر الانقلاب العسكري هذا وأوقفوا الحياة السياسية بسوريا. منعوا الأحزاب، منعوا الصحافة الحرة، لاحقوا الصحفيين الأحرار، أوقفوا، حطوا قانون طوارئ، قانون الأحكام العرفية. اجى حافظ أسد بال 1973 1970 كمل بالحركة الصحيحية تبعته على المجتمع وحل الأحزاب، ويعني ما تبقى من الأحزاب السياسية اللي كانت موجودة، واشتغل على قمع البقية وصولا لأنه عمل الجبهة الوطنية التقدمية، واستطاع يدجن بعض الأحزاب ويجيب يكونوا معه شركاء بالسلطة وشركاء أعطاهم فتات من السلطة وفتات من المنافع المالية والمادية مشان يستفيدوا ويسكتوا عن إجرامه. يقول أنا لك وعندي تشكيلي وعندي نحن تجربتنا الديمقراطية. حكيت بفيديو سابق كيف كانت تصير الانتخابات ومحافظ كان سهران وعم يسكر وقرر من عنده إنه والله نسبة المشاركة 97% بحمص، مع إنه كانت نسبة المشاركة فعلية كانت 3%. المهم، هذا العسكر كمل حافظ أسد وسجن الناس ودمر الأحزاب وحل النقابات الحرة وهيمن على المجتمع بشكل كامل. نحن مثلا بال 2005 بشار الأسد 2004 2005 مثلا القيادة بالمؤتمر الخطري لحزب البعث قرر إنه نحن بدنا نطلع قانون الأحزاب. فنحن مجموعة من المثقفين اجتمعنا عند منصور الأتاسي رحمه الله أبو مطيع، كنا متفقين نلتقي عنده بالمكتب. فأنا رايح لعنده على المكتب، شفت بالطريق يعني واقفين على باب مكتبه وعلى باب بناي المخابرات عم يمنعوا أي حد يفوت. فما فتميت ماشي أنا ومعي 2 تانيين، واتصلت فيه على الموبايل قلت له في عندك ضيوف على الباب تحت. فطلع من البلكون من الشباك وقال لي يلا روح لعندي على البيت. فعلا رحت لعنده على البيت. قال لي مين معك؟ قلت له معي فلان وفلان. بتروح الأيام تيجي الأيام، بيجي لعندي الأمن العسكري زيارة على البيت، عم يقول لي والله أنا هيك قريت مقالاتك وحبيت أتعرف عليك. فقلنا له تفضل أهلا وسهلا، وعم يحكي معي ونتساير أنا وياه. وبعدين سألني عن الاجتماع هذا. أنا هذا صراحة كنت نسيانه. قلت له إيه إعلان حمص أنا كنت حاضر ووقعت على البيان فيه. قال لا اجتماع تاني. قلت له أي اجتماع؟ والله يا جماعة أنا نسيانه. أي اجتماع؟ عم أصفن هيك. قال لي اجتماع كان معك فلان وفلان. قلت له أقسم بالله أنا نسيانه، يخرب بيتهم متذكرينه وأنا نسيانه، هن متذكرينه. المهم، فقلت له إيه والله اجتمعنا وأنتم بدكم تطالعوا قانون الأحزاب وعم نتناقش إنه شلون لازم يكون القانون، شلون لازم إلى آخره. فلهالدرجة كان القمع، تكسير الأحزاب وملاحقة أي حدا. يعني هذا الشيء قبل عدور حافظ كان ممكن احنا نفوت السجن، بس بشار بسبب ضغوط دولية، بسبب صار في انترنت، صار في فضائيات، صار في فعمل هامش بسيط كتير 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 من الحريات، بشكل انه مجرد من نجتمع ما كنا نقدر نجتمع، كانوا يلاحقونا ويخوفونا. يعني هاي الزيارة كانت تسويق، يعني تخويف. بس انا كنت جئر بوقتها، قلت له ممنوع نحن نلتقي. قال لا ما ممنوع. قلت له يعني اذا ممنوع لي، اذا في قانون ممنوع نلتقي نحن؟ اي لا ما ممنوع، عندنا نحن مجموعة التقينا عند الزلمة ضيافي وشربنا قهوة وشاي ودردشنا. فالمهم، الوقت اللي صار الانقلاب العسكري بهذاك الايام ب 63 كان المجتمع لساته بمرحله الاقطاع، مرحله الانتاج الزراعي. 70% من اقتصاد سوريا كان بهذاك الوقت عباره عن انتاج زراعي. كان في الاقطاعيين عملوا استصلاح اراضي،
اشتغلوا على موضوع الزراعة، التطوير الميكني، وبدأ يصير في عندي بدايات التصنيع. يعني أنا كان عندي شركة الخماسية، كان عندي مصفاة حمص على دور الوحدة مع مصر. يعني بدأ نحن عنا تصنيع، كان في عنا بدايات تصنيع. أنا حكيت بفيديو مرة عم بحكي عن اللي صار ب 1860 وكيف كانت سوريا مركز صناعة الحرير، وكيف تدخلت قوى عالمية بوقتها ما لها مصلحة إنه تكون سوريا ناجحة، وخلقت مشكلة وعملت لنا اقتتال طائفي بين الإسلام والمسيحية بالشام، ودمرت مصانع الحرير بدمشق. ونفس الشيء اقتتال بين الدروز والموارني بلبنان، ودمرت مزارع مزارع إنتاج الحرير. فتجميد المجتمع عند مرحلة، يعني مرحلة 63 بمرحلة العمل الزراعي والإقطاع، أدى هذا الانقلاب اللي صار أدى لتجميد المجتمع. يعني أنا كان في عندي بداية تحول اتجاه الصناعة، كان في عندي مصانع عم تتطور. هاي المصانع رح تفرز أحزاب السياسية اللي تدافع عن مصالحها. بدأ في أحزاب، كان في إخوان مسلمين، كان في الحزب الشيوعي، كان في حزب البعث، في الأحزاب القومية. صار في إيديولوجيات، صار في تنافس بالأفكار. معت لساتها عقلية الزعيم. نحن ب 63 ما قبلها يعني لساتنا كنا بعقلية الزعيم. طبعا نحن تأثيرات تجميد المجتمع لا زالت في عنا عقلية الزعيم، ما في عنا عقلية العمل الجماعي. الحزب يعني عمل جماعي، يعني مؤسسات. ما في عنا القائد الخالد. حافظ أسد اشتغل على هذا الموضوع، استفاد من اللي صار ب 63 والتجميد اللي صار، وعمل على هذا الموضوع وجمد المجتمع. ما عاد في حركة بالاقتصاد، ما عاد في حركة بالسياسي. تمت عقلية الزعامة موجودة. تم عندي شيخ الجامع والشيخ الكنيسي وشيخ الضيعة والشيخ الحارة والشيخ القبيلي، يعني عقلية الزعيم. ورسخها ببعض المسلسلات. بنشوف نحن مسلسلات الشامية اللي بيعرض لك والله الزعيم، والزعيم هو بيفهم بكل شيء، هو اللي قادر يحل كل المشاكل. فهاي المشكلة اللي صارت نحن ثبتت ورسخت عقلية الزعيم عنا بسوريا. الآن نحن لحتى نحطم هاي العقلية لازم نحطم عقلية الإقطاع، عقلية الشيخ، عقلية الزعيم. لازم نعمل أحزاب بناء على برامج سياسية. يا شباب الثورة، انتوا طلعتوا عملتوا ثورة ضد استبداد. أنا واحد من اللي كنت من البدايات، نحن طلعنا عملنا ثورة ضد الاستبداد، ضد العدد الانتهاك تبع خصوصيات الناس، ضد الإقصاء. إنه ليش رامي مخلوف معه 70% و 70% من اقتصاد البلد وباقي العالم لا ما معه، بس لأنه ابن الرئيس مثلا. فنحن عملنا ثورة ضد الاستبداد، ضد الإقصاء. لحتى تنجح ثورتنا ما لازم نسمح بعقلية الزعيم، ما لازم نسمح بعقلية الإقطاعي. نحن لازم نوقف ونكسر هاي العقلية وننتقل لعقلية العمل الجماعي، عقلية المؤسسات. في كتير هلأ شباب مثقف وطلع على درس برا وصار عنده خبرات وتجارب وطلع تجارب الدول. في شباب بسوريا لا زال ما عندهم يعني بسبب الاستبداد الطويل ما عندهم موضوع السياسي، ما عندهم معرفة، لكن ممكن ببساطة على الانترنت بيبحثوا، بيقروا، بيسمعوا، بيتعلموا وبيكتسبوا خبرات ومهارات. ولازم تشكلوا تجمعاتكم السياسية. أنا كتير مبسوط من الحوار اللي بيصير مثلا على صفحتي، في مكتب انتقادات للإدارة الحالية، للسلطة الحالية. بيجي كتير هجوم وانتقادات أنا كتير مبسوط. يعني رغم إنه أحيانا بوصل لمرحلة بتضايق كتير من الهجوم اللي عم يصير والانتقادات اللي فضل بيتعاملوا فيها معي ناس، لكن أنا مبسوط إنه صرنا نقدر نتحاور يا جماعة، صرنا نقدر نحكي. أول ما كنا نقدر نفتح تمنا، هلا صرنا نقدر نحكي. أنا كتير مبسوط إنه الناس صارت تعمل لقاءات. هلا بالشام بعد ما سقط النظام نزل الناس من برا، عم يصير في حوارات. امبارح من يومين، امبارح اول امبارح انا عم اسمع عن هيك ندوه صارت لدكتور سمير العيطة. عم يصير في حوارات، عم تقعد الناس في قهوة الروضة مثلا بدمشق عم يتحاوروا. عم اشوف صديقي عمر وعمر ادلبي ابو نوار رفيق عمري، يعني عم اشوفه مع الشباب بقهوة الروضة بحمص عم يتناقشوا، اكيد عم يحكوا سياسي. كتير مهم انه هذا عم يصير. هذا فتح لنا فرصة انه نعمل شيء. يا شباب لا تتوقفوا، افتحوا قد ما تقدروا باتجاه الآخر وتحاوروا معه
وتعلموا، وأنا معكم عم أتعلم منكم كيف ممكن نتحاور ونطور بحوارنا وما نوقف عند عقلية الإقطاعي، عقلية الزعيم. لازم نحطم هاي العقلية. أنا عم أسمع أنه والله المؤتمر الوطني ما بدي يدعي أحزاب. لا ليش أخي ما بدك تدعي أحزاب؟ والله هاي الأحزاب تشكلت برا، ظروفها غير ظروفنا، ما في شيء اسمه ظروفها غير ظروفي. ظروفها غير ظروفي. عقلية الإقطاعي لازم تتحطم. لازم ندعي التجمعات، لازم الأفراد يكونوا ضمن تجمعات سياسية عندها برامج سياسية معروفة، عندها نظام داخلي معروف، عم تشتغل بشكل مؤسسي. ما بدنا نعتمد على عقلية الإقطاعي. أنا لهون خلصت، وحابب أشكركم على متابعة الفيديو، وبنلتقي إن شاء الله بفيديوهات تانية.